اروح نوري لك واحد المشاكل تافهة قادر تهبلك من راسك وتخسرك بزاف دراهم. تبع معايا منها. سيارة تاعنا تيغوان 2016 خاوتي، جاتنا تطفى، يعني ترقد ضربه واحدة ومن ذاك دير manque de tirage وتشعل لك تشاك في الطابلو، وفي السكانر تخرج لك problème électrique. تبع معايا هنايا، راك تشوف ال joint هذا تاع ال bouchon، راك تشوف l'éponge هنايا تاع ال couvert، وراك تشوف ال capteur هنا او capteur régulateur pression ال carburant. واش هو الربط العجيب بيناتهم؟ تبع معايا خطوة بخطوة، على خاطر راح نوري لك panne تافه، هو جدا تافه في السيارة نتاعنا. ال joint هذا ما كانش في بلاصتو على كل حال، كان محطوط كيما هكذا، يعني كان محطوط position faux هكذا. تولي bon دوكا على كل حال طلب parce que بيد واحده. ايوا هكذا، كي كان هكذا كان يقيس الزيت. وين يقيس الزيت؟ هنايا بعد، يعني في l'éponge اللي فيه ال couvert، راك تشوف هنا معمره زيت، automatiquement راح يبدا يقطر على ال capteur تاعنا، وال capteur هذا هو اللي يدير لك problème هذا، سواء في الطابلو ولا في السكانر ولا حتى في المحرك نتاعك او في السيارة. اذا راك تشوف الزيت هنا او الداخل كاين زيت. ايوه هذا هو الاشكال. بالمعنى المشكل تاعنا كامل راه هنا، لازم هذا ال joint يتحط ب les normes، بالمعنى سواء يكون محطوط ب les normes، وايضا قادر يكون يعني mauvaise qualité، يعني عيانه او نوعية عيانه، قد تدير لك مشكل هذا وتخلي الزيت ويلحق لك حتى ال cage moteur. قادر هذا ال panne تقرا باللي la rampe تاعك كامل خسرت، وهنا تولي في مشكل انك تعاود la rampe كامل. وهنا نيطوايو فيها بعد، كما قلت لكم ال capteur هذا لازم تنيطوايا، ال joint يتحط في بلاصتو، وهذه même هو يتنقى اكيد، باش هكاك ترجع السيارة تاعنا للعمل ومجددا. وهكذا خير من اللي تعاود la rampe complet، وباه تعرف باللي لازمك تتبع اصاغر الامور او اتفه الامور باش توصل للحل وتصوفي روحك. وهنا نقدر نقول لكم des fois مشاكل تافهة تكلفك وتهبلك. والسلام عليكم.